السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صباح الخير عليكم، إن شاء الله كويسين وطيبين، أموركم زينة كمان. كيف أصبحتوا؟ ساعات صباحي من الصباح. كيف أصبحتوا؟ إن شاء الله كويسين يا جماعة. تفضلوا معي شاي كمان. والله مكرر كده. أصبحتوا كيف؟ كويسين؟ ليكم وحشة والله، ليكم شوق ووحشة. مرحبا نعيم، مرحبا جلال التاج، حياك الله. رشيد حياك الله. شاهر جروحي بروحي. صباحكم ورد من الصباح كده يا هاشم، من الصباح، إزعاج من الصباح. الحين اليوم زواج صاحبتنا، وأنا ما كنت حابة بصراحة أتحنن. دي حنة بنات على فكرة، يعني ما حنة مزوجات. المزوجة بتتحنن من كله، وأنا مزوجة أنا محننة ما كامل. طلبت مننا كده إننا نتحنن، يعني لا أكثر ولا أقل. هي ذاتها عاملة الحفلة بتاعتها في البيت، فطلبت وما حبيت أحرجها، لكن أنا ما أحب الحنة على فكرة أصلا. أنا قاعدة أحبها لأنها ما بتجي معي. ده ما موضوعنا. أصبحتوا كيف أنتوا؟ إن شاء الله كويسين. السلام عليكم عبد العظيم، كيف أخبارك وأمورك والكويت على حسك؟ عبد العظيم أحمد. القاسم، قاسم حياك الله. صباح الورد عليك والفل والياسمين. أصبحتوا كيف يا جماعة؟ كويسين وأموركم زينة؟ ما في عوى جو. الله يبارك فيكم يا جماعة، عقبالكم كمان يا أخي، ربنا يتمم لهم على خير إن شاء الله، وعقبال كل الجميع. حياك الله يا أنور. أنا تمام يا فيصل، ما عندي عوج الحمد لله، مبسوطة مبسوطة الحمد لله. الدنيا صباح بتشربي في الشاي الأحمر. أنا مزاجي الشاي الأحمر أصلا الحمد لله، بظبط براسي أول حاجة. إلا ناس البيت بعدين لما يقوم الساعة 9 الساعة 10 يسوي الشاي بتاع اللبن. أنا ما على قدري كده في شاي اللبن، ما بحبه. يا خجلتوني يا جماعة. خليت أي شي قبلته في الرسمة شينة والرسمة حلوة. السقط ده كيف يا جماعة؟ احنا طبعا الشتاء بدأ في السودان، بس السقط بدأ. ناس المملكة السقط شغال عندكم ولا لا؟ نورك يا فايز، نورك. آل الشكر، صباح الورد عليك. صباح الورد عليكم كلكم يا جماعة. مرحبا مرحبا عبد الرحمن، مرحبا. يا جماعة، في يعني بس 3 نقاط كده أنا حتكلم عنها باختصار، لا شيل من وقتكم كتير. تمام. طيب، الحاجة الأولى اللي أنا حتكلم عنها في طبعا أنا كان بعد موقف بتاع الأخ المحسي ده، ربنا يديه العافية إن شاء الله، تحية من هنا للمحس للشمالية. بعد موقفه ده أنا كان
يعني ما كذب عليكم، رغم إنه بعض الناس في الخاص قال لي رغم إنه بعض الناس الخاص قال لي أم رويس ما تشتغلي بالموضوع كثير، ويعني don't care about الموضوع كده. أنا حابة أعيد التعليق شوي عشان ما تشتتوا انتباهي، معليش برجعها تاني، بس خلونا عشان أقول الحاصل شنو. فرغم إنه بعض الناس قالوا لي يا أم رويس ما تشتغلي بالموضوع كثير وما يوقفك هذا من عمل الله خير، وفي إنه في ناس بتعشم في النهاية، يعني تعشم بحكم الناس اللي هنا في الصفحة، بحكم إنه رواية واضحة إلى حد ما مع الناس وربنا يديهم العافية. وكثير من الناس حتى في قدري أمي وقدري أبوي يتكلم معي في الموضوع ده هذا، لكن أنا كان قنعت والله من الموضوع ده، طميت كده زي ما بقول، قلت خلاص ما إلا عن طريقي أنا. فللأسف كان وحدي مع اليوم بتاع المشكلة ده، وأنا الآن بحب تتواصلوا معها تاني شخصيا، ما في حد يتواصل عن طريقي أنا بصراحة عشان أغرم تاني. فهي بتعاني عافانا الله وإياكم من عقم، ربنا يديها لأولادها إن شاء الله، ويدينا ويديكم كلكم، يخلي لكم أولادكم الناس اللي عندهم ويدي الناس اللي ما عندهم. فهي بتعاني من عقم يعني في إنها تجيب أطفال، وتقررت لها حبوب عفوا حقن الروشتة بتاعتها وكله كده، وقيمة الحقنة للأسف غالية جدا 4000 جنيه، وهي تقررت لها 75 حقنة. كان كلمت بعض الناس اللي أنا بعرفهم بصورة شخصية كده وواثقة منهم وما قصروا، فبتمنى اللي حاب يساعدها أنا بعطيه رقمها يتواصل معها، وتواصل معها هي مباشرة. حياك الله يا عبد الرازق. خش لي في الماسنجر، أنا سكرت التعليقات عشان ما دايرة أشتت انتباهي. طيب فتواصلوا معها شخصيا وربنا يفتحها علينا وعليكم إن شاء الله. كلنا قدرنا نعمل وعملناه يعني، بس كلنا مع بعض بنقدر نعمل حاجة. أنا عارف الناس مرة بظروف، وكل أي زول مضغوط، التزامات في الأهل، التزامات في المعارف، التزامات داير يعرس، الداير يبني كله. عارفة عليكم ما هين، أنا مراعية ده كله على فكرة. حتى لو بتتذكروا وقت الجامع لما ما لقيت في تفاعل كبير فيه، عذرت الناس، لأنه الليلة أنت الشخص قادر يصلي في أي مكان، لكن مثلا ما ممكن يوقف دواء، ما ممكن ما ياكل، ما ممكن. فدي كلها حاجات يعني ممكن ما بقول أقل أهمية، لكن ملحوقة زي ما بقولوا. فأنا عذرت الناس وأعرف الناس اللي عليهم شوية كالناس البرة، أو الفكرة الخاتين الناس بالذات عن المغتربين إنه الفلوس بتنزل عليهم مطر للأسف. يعني لا، هي دي ما الحاجة اللي حاصلة، أنا عارفة بالوضع ده كويس، عارفة أي واحد فيكم عنده التزامات وعنده حتى حاجات مخفية من الناس، يعني ما كل الناس عارفاها أو كده، أعمال خيرية خاصة به هو شخصيا. فدي نقطة أنا حبيت يعني البيت عشان ما تقول أنا قصرت في حقها أو ما حبيت أبلغ الناس، اتواصلوا معاها هي شخصيا. اللي بتقدر عليه أدي لها. أنا ما شايفة لها عندها رقم حساب، إلا كان رسلت لي رقم زوج قريب ولا شو ما بعرف، فخليها ترسل لكم هي الروشتة في الخاص، وإن شاء الله لو هي موجودة هنا تظهر يعني، أو لو قدرت تشوف اللايف. هي هنا ساكنة في حتة اسمها حطاب حطاب. تمام. فدي النقطة الأولى. النقطة الثانية يا جماعة، في واحد برضو هو من المتابعين للصفحة ولكن من الخرطوم هنا السودان، يعني رغم من الصفحة معظمهم برا السودان. لحظة جوال عايز يقفل. فده كمان هو يعني متعفف إلى حد ما، متعفف
وما حب يعني زي ما بقولوا يمسح مع وجهه أو شنو يعني، عزيز كده زي ما بقولوا. فهو ده عرض أغراضه للبيع. فهو ده حجته في إنه أطفاله بإذن الله نازلين مدارس حسب كلامه، وهو يعني متعسر في شيء ما بقى صريح معي شديد، بس كل اللي أنا فهمته إنه هو ما داير شي من الناس، داير الناس يشتروا منه غسالة وشاشة ومستعملات وبأي سعر. أظن عنده حوجة مستعجلة، بس ده اللي أنا فهمت منه. فده كمان برضو رقمه الشخصي موجود. الناس لو حابة تتواصل، أنا ما حابة كده أكون أنا وسيط بينكم، أنتوا تواصلوا معهم مباشرة وأصلوا لهم مباشرة، ده إذا بيتوا حابين طبعا تساهموا معهم أو تساعدوهم، عشان أنا ما أكون حاجة مرقت على الطريق وأجي أغرى أنا تاني. ما ناقصة نهائي، كفاية اللي علي. طيب، انتوا قدر العشم وانا متأكدة في النقطة دي. و... وانا مرات بفتخر والله انه انا عندي اعضاء في الصفحة بجد قادرين يعني يغيروا حاجة في المجتمع، أو عن طريق يعني تغيرت حاجة واتعملت حاجة، سواء مبادرات. يعني أنا لما زعلت وقلت خلاص تاني ما عايزة الموضوع ده، في واحد من الإخوة هو قدر أبوي يعني في الكبير في العمر، من هنا بقدم له تحية، أبو فارس. فبقول لي قال لي يا مرويس أنت ليه تنسي ده كله وبس عشان واحد تقعدي تزعلي من الناس كلها، أو تقنعي من فعل الخير وكده. قلت له أنا ممكن أعمل براي يعني حاجة بتخصني أنا، لكن في النهاية الزوبرة ما بيقدر. زي الحقن بتاعت المرة دي صعبة يعني لها 75 حقنة و4000 الحقنة الواحدة، تيجي تضربها مبلغ كبير يعني. لكن لو ده هنا ده هنا دفع حق اتنين، ده دفع حق اتنين، ما أظن ده صعبة. مديش نشارك بالشمال أنا. تمام. فده الموضوع اليوم أنا حبيت أتكلم عنه. عمرها يا جماعة يعني أنا والحمد لله ما لاقتني مشاكل في حياتي إلا ولقيت حلها. سبحان الله، تسهيل على الناس بهنا تسهل عليك، أحمدك وأشكرك يا رب. تذكر لما حصلت مشكلة أخونا اللي قال يرجعوا لي استردوا لي ماله ده، كمية الناس اللي خشت لي في الخاص ومن هنا بقدم لهم شكر، وقالوا إنه عايزين يدفعوا مبلغ، وأنا ما قصدت أحرجهم والله يعني، من هنا برضو بعتذر لهم، لكن كنت داير أرد كرامتي براي يعني. كلهم خشيت واعتذرت ليهم. لا لا، أنا حابة أدفع، أنا براي، أنا معاي أنا بجد أنا كان معاي الحمد لله، أنا بجد مستطيع وقادرة كنت. تمام. فالحوجة دايما بتكون للشخص ما مستطيع، ما للمستطيع، أو ما حلو استغلال الظروف يعني، أو ما حلو استغلال حتى المحبة. أنا اليوم ذاك ما حبيت أستغل إنه الناس مثلا بتحبني أنا كأم رويس أو كده. طيب بس، فأنا من قبل التعليقات ما مظاهرة، لكن حصهر وإن شاء الله ما ألقى في ردم. حنزوت شندي بارك الله فيك، دايما بتقدم عمل خير، جزاك الله ألف خير. تسلم كتير، تسلم كتير. اليوم تقول واقعة من السماء، هذا نبز ولا ده شكر ولا ده شنو بالضبط يعني؟ ما قدرت أفهم. لا يا جماعة ما تنسوا تقيفوا مع الزول اللي متعفف هذا، الشاب هذا عنده طفلين وما داير مساعدة من الناس. طيب، عبد الرازق احترم نفسك. عبد الرازق تعليقك كيف تحترم نفسك؟ مبارح الشاعر اللي مبارح بيقول هنا بيشكل بتاع ده، عبد الرازق بيقول له هل العقيق زي. بس يا جماعة بالله داير أسألكم سؤال، بس بصراحة كده بالمنطق خلوه من أي حاجة. لما أقول لكم عمره 40 و39 كده قاعد تصدقوا كده؟ بس داير أقرأ تعليق واحد قاعد تصدقوا. صباح النور، صباح النور، صباح النور.
صباح الورد يا جماعة. بوزر، أيوة، هو مش أحسن من يقول ادوني؟ يا جماعة قهر الرجال صعب. يا عبد الله، يا بوزر عفوا، انت بتقول الزول يبيع غسالة عشان مدارس. أيوة، ما بتكون عارف قصد في مدرسة، ما بتكون عارف إنه حاجة عشان يوصل بها أطفاله، ما بتكون عارف الظرف شنو، لكن في النهاية هو حفظ مع وجهه وما مثلا قال ساعدوني أدوني، صح؟ عرضهم هو للبيع، حتى عرضهم بأسعار رخيصة والله حسب كلامي أنا. لو كنا محتاجين في البيت كنت أخذتها منه. تسلموا كتير. يصدق يا أحمد، انت يا أحمد يا شاعر، بصدق إن أنا عمري 39 دي الحالة انت يا أحمد، دي الحالة. طيب بطلع فيني شعر ليه؟ في واحدة عمرها 39 طلع فيها شعر؟ بلغت أحمد، بلغت أحمد، كتر خيرك انت الآن ما برضى فيك كمان. يجي ما تتعب في الكلام، اقسم بالله انا اكثر زول بطلع لايف عادية كمان، ولا ما تسوي في الكلام. حاضر حاضر، حرسل لكم رقم المرة ورقم الراجل، وعليكم الله يا جماعة زول يكسر خاطر الزول ده ماف أو يحسسوني إنه محتاج أو كده، لأنه أنا حسيت من كلام إنه عزيز نفس. عبده بقول أنت 45 سنة، حرام عليك يا أخي، حرام عليك 45 سنة. أنا يوم على فكرة حطلع لايف هتكلم فيه عن أي حاجة يعني كده أنا بقولها في كذب سواء من عمري سواء كده يسوي ولا شنو يا أخوان. أنا كده اسمع اللايف هدي شنو كده سجلنا لايف هتجي بس شكلك ذا كرهتيني. لا بسوي لي لايف انت بس نطق. اللهم امين يا جماعه، اللهم امين. صدع عليه يا جماعه، في شنو صدع ماله كيف الصوت ما ضاع، صوت شغال. انت يا احمد حسن اصور لك شهاده الميلاد، ما تطلع فيني شعر ثاني بس. عبد العظيم بيقول يا جماعه حاجه انفعالك مع القديسه. يا جماعه انا انفعالي من القديسه ده لانها هي زهجتني بصراحه، بجد زهجتني. انا ما عارفه كل ما اعمل لايف هي تسوي كده ولا هي اصلا كده. والله لو ما عيب يشهد الله، لو ما عيب انا كان دقيتها زينا. مش مذكرين كان في فيلم انتشر كده لواحد بتعفز الكنيسة، بعدين عندها واحد بيجيها كده بالليل ويذكر صرخوا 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 الدنيا كلها تعرف انه في كنيستين قاعدات هنا. المهم زي ما قلت لكم يا جماعة، ما تنسوا لي الحالتين ديل، رجاء خاص يتواصلوا معاهم. في نقطة ثالثة قبل ما أقفل اللايف.
قبل ما أقفله. بالنسبة لعروض الرحلة اللي امبارح دي، طيب على فكرة العطور أصلية. بالنسبة لعطور الرحلة اللي امبارح، العطور أصلية للناس اللي بتسأل، ما عدا فيها شنو أصلا ضلية، هي بخور. تمام. للناس اللي تهديها هدايا، للناس اللي نفسهم زادوا أو كده، ف فلا، العطور دي أصلية وبأسعار رخيصة. ليه؟ زي السؤال اللي ممكن يجي في بال أي شخص، لأنه أنت بتاخدها من إجمالي، لأنه يعني كل ما السلعة مشت من محل لمحل العمولة قاعد تزيد فيها. على فكرة دي حاجة أنتم ما عارفينها. كل ما نقلت من تاجر لتاجر، فهي الحاجة دي قاعدة تزيد في سعر السلعة. ده اللي بيخلي السلعة تزيد. مثل لما تاخدها من تاجر جملة بالتحديد، السعر ما قاعد يزيد. طيب، ما عشان هي هناي، ما عشان هي ما أصلية على فكرة يعني. فعادي، أنا مبارح مشيت اتأكدتها وأخدت كمان منها العرض الباكيج الصغيرة دي، لكن وعادي يعني بتقدر تمشي أول شي تتأكدوا حتى تاخدوا منها. بس تيجي كده فوقات ذاتك تسيب واحد بيتحجر لك لمن ذيك كديس ذات. آخر حاجة حابة أقولها إن أنا بحبكم شديد والله. تمام، بحبكم كثير بجد، عارفة بنزعل من بعض وبتزعلوا مني، لكن برضو بحبكم. بتقول هي بسيطة شديد لأنه ثلاثة وثلاثة قادر تاخد الحاجة الأكبر منها في عروض أكبر منها، لكن ما كل الناس قادرة تشتري العرض الأكبر. يعني هو أكبر عرض عندهم ب80,000. دي ممتازة وكويسة يعني، وتناسب أي شخص وسعرها مناسب. ما عارفة القصة شنو مع الصوت الليلة، ما عارفة. أبو راني يا حبابك ألف إن شاء الله كويس. عبد العظيم، بس أنا أنفعل مع الكديسة، الناس بتقوط. والله عندكم تعليق طبعا يا جماعة، قاعدة استمتع بتعليقكم شديد. الردم الغير سيء يعني، عندكم تعليق مرات كده ليه مروة يا ستي كده، بستمتع بضحك. يا الدنقلاب محمد، بطل الكلام الجاهل. ده عبد الرازق ده كتب لي تعليق كده بيعرفوا برا. والله عاد انا ما بتحمل حنانك ده، كان شفتك قدامي بردك. عبد الرازق كان شايف والله بس تتزوج، الله يشوف لك عرس. انه انت ذاتك دي عارف يعني هترشتك دي من البورة يا عبد الرازق. يعني قدام الناس تقولها بقول لك اتزوج، لانه مرات البورة هنا يعني كعبة. طيب يلا يا جماعة، السلام عليكم. ما أطول عليكم أكتر من كده. ما تنسوا لي حالة الزولة اللي قالت عايزة الحبوب، وما تنسوا كمان الزول اللي عنده يعني تعسر فيما يتعلق بأطفاله. رجاء خاص ما تقصروا معاهم، رجاء خاص ما تجرحوا لي واحد فيهم، رجاء خاص احفظوا وجههم. طيب، اللهم امين يا عبد العظيم، اللهم امين. وانا والله ذاتي بموت في الناس، مش هما بس اللي بموت فيني، والله بموت في الناس انا ذاتي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.